صباح الخير عليكم حبابي العزاز، عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم الصحة والهنا يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله اللبسه ديالي ديال العيد، ديال نهار العيد ان شاء الله. الا غادي نمشيو للمصلى، هنايا درت الجلابه هادي بهاد ال couleur وحطيت معاها الفولار ديالها كذلك والبارفان اللي كيعجبني بطبيعة الحال نستعملو، عندي بزاف ولكن هاد la marque هادي كتعجبني. وهاد الصنيديله خديتها في le noir، المهم demi-talon حيت راكم عارفين ما كنقدرش نلبس talon. ونيت صباحية العيد كتلبسي غير شي حاجة خفيفة باش تمشي تصلي في المصلى، و sac ديال كذلك الا غادي نخرج، ماشي غادي ندير المصلى غير الا غادي نخرج. المهم جلابتي هي هذه في هذا ال couleur هذا، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ايوا هادشي اللي كاين احبابي، كيف ما العادة كنفرحوا ريوسنا نهار surtout نهار العيد، واللي بصحته الحمد لله ديما عنده عيد، اللهم لك الحمد. ايوا دابا المهم نخليكم مع الاجواء ديال العيد، تنمشيو ان شاء الله المصلى نصليو، ومن بعد نكمل معكم نهار العيد وروتينات ديالو على بركة الله. الشاكرين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد على ما هدانا اللهم اجعلنا لك من الشاكرين. لله. يا لله. والله العظيم هاد الذكرى اللي انا كل بحال بحال. الفاميلة جاية، الفاميلة جاية، الفاميلة تشكال، الفاميلة جاية. الفاميلة جاية. إيه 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 إيه. يماك.